السلام بعدا، نتمنى كلشي يكون مزيان. دونك غادي نشوفوا واحد لا ماجوريتي ديال لي زوبيراسيون كاشير. اول حاجه غادي نبداو بها، غادي ننطلقوا من شي حاجه اللي بزاف ديال الدراري كنشوفهم كيديروها. مثلا عندنا هاد لا بياس هادي، شحال من اوبيراسيون نقدروا نديرو فيها؟ يعني انفو تشوف هادي شحال من اوبيراسيون نقدروا نديرو فيها. كاين اللي غادي يقول لك راه خصنا اكسبلوزيون هنا، اكسبلوزيون هنا، اكسبلوزيون هنا، اكسبلوزيون هنا، اكسبلوزيون هنا، اكسبلوزيون. يعني 6 ديال لي زوبيراسيون. وبزاف كاين اللي كيبقى يديرها، عنده امتحان وكيبقى يدير ليكسبوزيون الاول ليكسبوزيون الثاني وكيبقى غادي بحال هكا. هاد لا بياس اوبيراسيون واحده كنصاوبوها كاع، ما كنبقاوش نلعبوا معاها. كيفاش؟ ساهله. اول حاجه نمشيو ديما كونسيبسيون ميكانيك بار ديزاين. دونك مثلا نزل واحد البلان اكس يغاك، غادي نسالي بار ديزاين، غادي ننتقل في اللايف الثاني سيرفاس. المهم اول حاجه ملي بغي نصاوب هاد لا بياس هادي، مثلا ناخذ واحد الريكتانجل سونطري على هاد الشكل، ناخذ ريكتانجل ثاني هنايا بحال هكا. نقدر نرجع لا بيس ديالي باش نعرف شنو عندي، شنو هما لي زوبيراسيون اللي كاينين. عندي هذا بحال هكا وعندي هذه بحال هكا. دونك نجي نكمل. عندي هاد الفورم اللي هي كونتور او بلون، ناخذو هنا على هاد الشكل. دونك نقدر نديه هنايا بحال هكا. نقدر هذا الا بغيت نستخدم نموديفيه بحال هكا ونديبلاسيه. هذا الا بغيت نزيد شويه فيه نقدر مثلا 35 مثلا. دونك وديما هذا نقدر نموديفيه غير بحال هكا. فوالا. دونك شنو خرج عندي في البياسه؟ عندي واحد لا فورم دايره بحال هكا، فورم هكزاغونال. دونك هي هادي غنشدها حتى هي نديبلاسيها هنا. تكريا لي هنا واحد كونترانت تو سامبلومون نجي نحل. باقا لي هنا عفوا هادشي شحال باقي كامل. غادي نعاود غنجي ناخذ واحد الفورم او بلون، مثلا ننطلق من هنا بحال هكا على هاد الشكل. هو نيت غندير ليه سيميتري في الجهه الاخرى. وغادي نجي شنو عندي اخر؟ عندي واحد لا فورم كونتور او بلون اون ار. غادي ننطلق مثلا من هنا نجي لهاد البلاصه هادي بحال هكا على هاد المنوال. غندير ليه حتى هو بحال هكا السيميتري بارابور هاد الاكس هذا. ديما ملي يكون عندي شي حاجه هنا وهنا مابقاش نعاود نرسم فيها، نعطي لي كوطاس ندير في السيميتري. عندي شنو اخر؟ عندي هنا واحد الساخن. نكبر هادشي ندير بالعبار هو هداك. حتى هي لا ميم شوز سيميتري بارابور هذا. تو سامبلومون دابا غندير سورتي ديسكيس. غادي نمشي لشي حاجه سميتها ماشي اكسبلوزيون، ميلتي اكسبلوزيون. ونجي غنسيليكسيوني هذا، نقول ليه بغيت نخدم على هذا. هنا كيقول لي دومين ديالو. دونك الدومين الاول هو هذا. الدومين الاول هو هذا الصغير، هو كيبدا لي باخر حاجه بديت بها. غندور هذا باش تفهمونا. الدومين الاول كيحددوا لي بالزرق هو هذا. يعني الا جيت عطيتو بحال هكا وكبرت هذا ودرت ابيرسي، راه غادي يبان لي كوم كوا راه هذا هو الدومين الاول. دونك انا ندير كونترول ونسوليكسيوني مع حتى الدومين الثاني اللي هو نفسه. وغادي نقول لهم مثلا بغيتهم يطلعوا لي حتى الفوق، مثلا بواحد 100. نعطيهم كاع 150. فوالا لا ميم شوز. دابا غندير ابيرسي كيبان ليا كوم كوا كيغيا ليا واحد الدومين. غادي نجي كليكي في هذا الدومين هذا نشوف شنو هو هذا الدومين. هذا الدومين كيبان ليا هو هذا الفورم هيكزاغونال. دونك نجي كليكي على لا فورم اللي تحت منه حتى هي، غيعطيني لا فورم هيكزاغونال اللي معاها. حتى هي نقدر نعطيها واحد الفوليم، الفوليم اللي بغيت انا. حتى هو نجيبو لبلاصه فين بغيت، نجيبو حتى هنا مثلا ولا حتى لهنا. المهم وندير ابيرسي. لاحظوا معايا كتكريا ليا لا فورم ديالي. نقدر نموديفيها هاي من هنايا بحال هكا ابيرسي ونشوف شنو كاين. دابا نجي للدومين اللي تحت منه.
كيقول لي كوم كوا راه هو هاد لا فورم او بلون ولا كونتور او بلون. هذا تا هو شنو بغيت ندير ليه، بغيت ندير ليه واحد ليكسبوزيون ساهله. غنشدو وغندير ليه اكسبوزيون من هنا، نسيليكسيوني بالواحد بالواحد. صافي نصوت الدراري. دونك غندير ابيرسي كيعطيني واحد لافور. دونك نجي الدومين اللي من وراه بحال هكا كيعطيني هو هاد الريكتونغل، حتى هو غادي نعطيه واحد الفوليوم. ابيرسي بحال هكا. نجي الدومين اللي من وراه اللي هو شنو الريكتونغل الاخراني، وغادي نعطيه حتى هو واحد الفوليوم. ندير ابيرسي ها هو تكرير. دونك نجي شنو بقى ليا هاد السيركل هادي اللي الفوق، ها هي كيبان لي كون كوا راه هاي مسيكسيوني بالزرق، يعني هذه هي اللي نعطيها دابا فوليم. غنوافق على كونترول ونسيليكسيوني حتى السيركل الاخرى اللي هي الدومين الاخراني ونعطيهم فوليم. مثلا نعطيهم هما 160 ابيرسي، ها هما كيبان لي. نقدر نزيدهم واحد شويه بحال هكا وندير اوك. لاحظوا معايا كوم كوا ان البياسه اللي كتبان فيها بزاف ديال لي فورم رسمناها دقه واحده. ما غاديش نبقى ندير اكسبوزيون الاول اكسبوزيون الثاني اكسبوزيون الثالث الرابع والخامس والسادس وغادي. المهم هذه ديما نعتمدوا عليها، راه كتسهل بزاف. دونك نجي حاجه اخرى اللي بزاف ما كيديوهاش بها. مثلا عندنا هذه شنو هي فونكسيون كوك. فونكسيون كوك كتخوي لا ماتير، يعني هذه بغيت نخويها من لا ماتير من الداخل افيك ان ايبيسور ديال ان مليمتر. لاحظوا غنجي كليكي في السيرفاس ونعطيه ليبيسور هو 1. غندير اوكي. ملي ندير اوكي الا جيت هنا كتبان لي كون كوا ان حيدات لي لا ماتير كامله من الداخل، تولي خاويه من لا ماتير من الداخل. متفقين؟ عندنا حاجه اخرى اللي هي نيش عندنا في هاد كوك فونكسيون كوك ما كنديوهاش فيها. مثلا غنجي في هاد البلون غنكري واحد اوتر بياس. مثلا ناخذ واحد لا فورم دايره بحال هكا وبلون اللي عنده ارك مثلا بحال هكا، وندير سورتي ديسك. مثلا هذا نعطيه واحد الفوليم، غنعطيه غير اكسبوزيون عادي هذا اللي هو هذا بحال هكا. مثلا غادي بحال هكا غير فيزيالمون اوكي. دابا دا عنده فوليم، انا بغيت نخويه من لا ماتيغ ولكن ماشي بحال هكا، بغيتو حتى من الفوق هاد لا ماتيغ تخوى، يعني ما تبقاش عنده واحد السيرفاس منها. كيفاش ندير؟ فونكسيون كوك، ما نفكرش بزاف. فونكسيون كوك وان سيكسيوني هاد السيرفاس وهاد السيرفاس وشنو غندير؟ اوكي. دونك هنا ما عطانيش حيت كرييت كور هنا وكور هنا ديكاتيا ما بقاش عارف شنو كيدير. دونك تو سامبلومون غادي نسد هاد لاباج وغادي نجي ناخد باج اخرى باج ديزاين، وغادي نجي ناخد واحد بلون وندير فيه اسكيز. غناخد فورم او بلون كيما قلت بحال هوك على هاد الشكل، وغادي ندير سورتي ديسكيز وغنعطيها فوليم فيزيالمون غادي نعطيها بحال هكا. ندير اوكي وناخد فونكسيون كوك. فونكسيون كوك شنو غندير؟ كليكي على هاد السيرفاس ونكليكي على هاد السيرفاس. ندير ليمي ليبيسور اللي باغي يبقى ليا، يعني ليبيسور هو بين هاد الحافه والحافه الداخلانيه اللي غتبقى. يعني مثلا ليبيسور بغيت هو هذا يكون. ندير اوف. لاحظوا معايا كتحيد ديال لا ماتيغ كامله دقه واحده. دونك حاجه اخرى بغيت نجي وبغيت ندير ترو في هاد البلاصه هادي. هاد البلاصه هادي ما عنديش كيفاش ندير فيها ترو. سي سامبل، ما نفكرش بزاف. ديما فاش نبغي ندير شي ترو في شي بلاصه اللي معكشه نفكر في شي حاجه سميتها لي بلون. بلون كيفاش؟ غناخذ مثلا بلون بحال هكا وغنجي لهنايا ما نقولش ليه ديكالي، غنقول ليه اونغل. غيقول لي فين هو اكس دو روتاسيون. اكس دو روتاسيون باش عارفين هو الاكس دو روتاسيون راه سي سامبل. ديما كما كنقول لكم دور البياسه بحال هكا اكس دو روتاسيون يبان لك من هنايا. ها هو الزاد، ها هو فين حاط السوري. دونك نجي بحال هكا بوطون 3
غنكليك على ا زد وغنقول ليه ريفيرونس هو البلون، غنقول ليه بغيت هذا البلون هذا هو اللي يدور بحال هكا. دونك هنا نحدد ليه الدوغري بشحال بغيتو يدور، مثلا بغيتو بواحد موان 45 مثلا اللي بغيت انا بحال هكا وندير اوف. دونك هذا البلون دابا اللي كرييت غنجي غناخدو بحال هكا وناخد فيه اسكيب. وشنو غادي ندير؟ ناخد واحد سيركل هنا طرو فين باغي نديرها انا، وغادي ندير سورتي ديسكيس. وشنو غادي ندير؟ غادي نقول ليه بحال هكا على هذا الشكل، غنقول ليه عطيني واحد البوش. ها هي دابا انا البوش ديالي ما باغيش نكرياه هنا في اللازر، ولكن اوتوماتيكمون تكريا لي هنا. يعني تو سامبلومون الا جيت بحال هكا هاي وبغيت ندير بوش غير هنايا وما بغيتش نديرها في هاد السيرفاس، غادي تكريا لي فيهم جوج. الا ما بغيتش راه ساهله. هاد الليميت ان اللي جافيتها دابا بالسوغي جيت حطيت على السوغي جافيتها غنخليها، ونشد هاد الليميت 2 غنجيبها حتى لهنايا. دونك هادو دي تريك اللي بزاف اللي ما عارفينهمش. ما بقاش معاك نقول حكا البلون نكرييه هنا ونقول ليه جي دير لي ترانسلاسيون، راه سامبل. نجو غير الليميت هنا، والليميت الثانيه حتى هي نبعدها على هاد البلاصه هادي، ندير ابيرسي كيبان لي كوم بوا انه كريي لي ترو غير في هاد البلاصه هادي. دونك هادي حاجه اخرى. دونك دابا كنشوفوا غير دي طريق اللي غادي ينفعوكم في ليكزام. أه مساله اخرى، شي حاجه اخرى خاصنا نشوفوها. مثلا نسدو هادي كامله وناخدو شي بار ديزاين اخر. نجي عندنا واحد المشكل اخر كيوقع لنا في ميتي سيكسيون بزاف. الا زدت واحد شويه بلا ترجع، غناخد البلون ديالي كيكو سوا هو هذا، وغادي نجي شنو غادي نقول ليه؟ غادي نقول ليه بغيت مثلا واحد لا فورم هيكزاغونال بحال هكا. ها هي، وغادي ندير سورتي ديسكي. سامبلومون ناخد واحد البلون اخر وغنقول ليه نكليك على البلون ديالي هذا اللي هنا، عاد نجي نكليك على البلون فونكسيون بلون، اوتوماتيكمون يعطيني بلون ديكال، يعطيني فونكسيون ديال الديكالاج. نديكاليه مثلا غير فيزيالمون حتى هنايا، ولا الا ما بغيتش غندير انيلي ناخد بلون ونديكاليه مثلا بواحد 60. ما عجبنيش ناخد كثر، دونك ناخد 80. اوكي، نجي هو نيت ناخد فيه اسكي بحال هكا. شنو ديما ملي هرب لكم الشكل تو سامبلومون سونطريتو كيجي حتى لعندكم. هذا هو نيت غنسيليكسيونيه، سيليكسيوني بشويه عليا بحال هكا. شنو غادي ندير؟ غادي ندير ليه واحد كونفيرتير دي زيليمون ولا بروجيكسيون دي زيليمون 3 دي. ها هو كيعاود يتصل ليا هنا. انا شنو بغيت ندير ليه؟ انا بغيت نشد هذا وندير ليه روتاسيون، يعني بحال هكا. دونك غادي نجي هنايا، غادي نجي وناخذ فونكسيون ديال الروتاسيون. ها هي، وغادي نجي ننطلق من السونتر. هاد البوان خاصني نسيليكسيوني بعدا بحال هكا. عاد نجي ننطلق من السونتر ونجي ناخذ بوان من الديسان ديالي ونقول ليه بحال هكا مثلا دور ليا واحد شويه. مثلا داكشي اللي باغي انا، ما بغيتوش جيو هنايا وعطيو الدوكري بشحال بغيتو يدور، انا ندورو غير بحال هكا غير فيزيان. دونك وغادي نجي لهاد الاولاني ما نسيبريميه ما والو. شنو غادي ندير ليه؟ غادي نقول ليه غير بحال هكا ولي هي اليمون دو كونستركسيون، يعني شويه دي تري كاشي وصافي. وغادي نخرج سورتي لي ستيل. دابا لاحظوا معايا واحد القضيه، ناخذ ملتي سيكسيون. مثلا ناخذ هادي مع هادي. لاحظوا هنا خدا بوان دو فيرميتي خداه هنايا وبوان دو فيرميتي خداه هنا،
الا درت ابيرسي كيعطيني شكل ما عرفت واش. الا درت مثلا انيلي وعاودت خديت ميتي سيكسيون، خديت هادي مع هادي، لاحظوا معايا دابا، ولكن بوان بيرميتي غادي نبدلها لي. مثلا هاد بوان بيرميتي غندير ليها رومبلاس ونجيبها هنا. لاحظوا معايا فاش ندير ابيرسي زاد عطاني فورم اخرى. دونك هاد بوان بيرميتي راه كتحكم بزاف. دونك حنا فاش نكونوا خدامين مثلا غنجيو ونعطيو مثلا بغينا هاد البوان هي اللي تجي مع هاد البوان، شنو ندير؟ سي سامبل، غناخدو مثلا واحد اللين ونقولوا هاد البوان مع هاد البوان كيكري لي واحد اللين، ندير اوف. مثلا جيت دابا الميتي سيكسيون وقلت لها هادي مع هادي، وجيت الكيد غنقول ليه الكيد هو هاد اللين هذا، ودرت ابير. لاحظوا هاد السيكسيون اللي كاينه لتحت كتسويفي ليا هاد الكيد، كتمشي مع هاد الكيد. لاحظوا ها هو الكيد فين مكتوب، ها هو حاط عليه ستوري، يعني مشات معاه، يعني كتسويفيه، كتبعوا ليا. مثلا درت انيلي، لاحظوا معايا، وناخذ مثلا ناخذ واحد اللين اخر. كاين اللين اللي كيبغي فاش كيبغي يصاوب جيت كيمشي يدير واحد بلون وكيكري سبيس باش يرسم لين. لين ها هو هنا، ساهل. دغوات مثلا ناخذ دابا من هنا غنجي ناخذ لهنا. لاحظوا معايا غندير ابير، علاش ما عطانيش؟ ناخذ لين، غناخذ من هاد البوان لهاد البوان، اوكي. وغادي نجي ميلتي سيكسيون دابا، غادي ناخذ هاد السيرك، هاد ليسكيس مع هاد ليسكيس، والكورب ديالي شنو هو؟ هو هذا. الا درت ابيرسي ما عطانيش. علاش ما عطانيش في نظركم؟ عطاني عندي مشكل في بوان بيرميتير. بوان بيرميتير كاينه هنا وبوان بيرميتير كاينه هنا. بوان بيرميتير خاصني ندير لها رومبلاسي ونجيبها عند هاد الكيد هذا. دونك دابا الا درت ابيرسي الشكل ديالي غادي يعطيني. دونك لاحظوا ان البوان بيرميتير خاصها تكون في واحد البوان اللي كاينه في ليكستريميتي ديال الكيد، والبوان بيرميتير الاخرى خاصها تكون في ليكستريميتي ديال الكيد من جهه اخرى. دونك راه في ميتي سيكسيون راه كاينين دي بروبليم ديال بصح. ما نعاودش لكم. نو، هذا مكان غنسيبريمي هادشي وغنجي بغينا نشوف واحد الفونكسيون اخرى اللي هي بحال ميتي سيكسيون غير هي سميتها ميتي بوش. غادي نجي مثلا نكري واحد الفوليم هنايا. مثلا هذا الفوليم يكون على هذا الشكل، مثلا ناخذ غير سيلندريك. دونك غندير سورتي دي سكيس وغادي نجي ناخذ واحد ليكسبوزيون بحال هكا. شي فيزيالمون نتوما في الامتحان ما طبعا ما غادي تجي وتعطيو كوطاسيون هنا طق طق، داكشي غادي يخدم ليك، ماشي شي حاجه اللي جايه من الفضاء لي ديمونسيون. دونك نجي هنا غناخذ واحد 3 ديال لي بلان. البلان الاول غنقول هذا يديكالا ليا ونقول ليه جيبو غير حتى لهنا. نتوما فهمتي ها هو الديستونس ملي كتحكموا ديال الديكالاج كاين شويه الصداع. بلاتي نسدو الطاجين. دونك غنجيبو حتى لهنايا وناخذ الديكالاج الثاني ديال البلون، خوازيام بلون غنجيبو حتى لهنا. ها هو نجي نقربو حتى هنا ولا نجيبو حتى لهنايا مثلا. دونك البلون الاول شنو غندير فيه؟ غنكري فيه واحد ليستي. ديما ملي يهرب لكم الشكل سونطريتو اجي لعندك وخدم. الشكل الاول ديالي غادي نقول ليه عطيني واحد الساكل صغيره بحال هكا ياك، وغندير سورتي دي ستيل. الشكل الثاني بحال هكا غنقول ليه عطيني فيه واحد لي سبيس. وشنو غادي ندير؟ غادي نرسم ساكل كبر منه بحال هكا على هاد الشكل. لاحظوا معايا هنا غندير سورتي دي سبيس وغنمشي للبلون الثالث اللي هو هذا، ولا نكري عرفتي شنو، ولا ناخذ هنا يعني غناخذ سبيس وغناخذ كريي فيه شنو، غنكري فيه ساكل ما كبيره ما صغيره، غناخذها موين بحال. لاحظوا معايا اللي درت لكم طلباتي بحال هكا دورت غيبان لكم شنو كاين. غندير سورتي دي سبيس. دونك هنا
ما نخدموش ملتي سيكسيون دابا، غنخدمو بملتي بوش. ملتي بوش وي. دونك بحال هكا كيقول لك شا هو السيكسيون الاولى، السيكسيون الثانيه، السيكسيون الثالثه. الا درت ابيرسي لاحظوا معايا حيد لي لا ماتيغ بواحد الطريقه. المهم شوفوا مزيان، انا ندير اوف باش تبان لكم كشار ويجيكم الشكل واضح. تو سامبلومون نشد هذا بحال هكا سورتي ديسكيس، غندير اسكيس في البلون، ونجي هنا بحال غندير لكم واحد فيد كوب من الوسط باش يبان لكم شنو واقع. غندير سورتي ديسكيس وغندير واحد البوش، غندير جيسكا ديرنيي بحال هكا. اوكي لاحظوا معايا، لاحظوا لا فورم اللي كاينه لداخل. لا فورم يعني هاد ملتي بوش شدات هاد السيكسيون الاولى ديال الساقل الاولى مع السيكسيون الثانيه ديال الساقل الثانيه مع الساقل الثالثه، وجمعات بيناتهم وعطاتني واحد البوش يعني ديفورمي، ماشي بوش بحال درتي ساقل كدير على شكل تخو، لا. دونك هاد لا فورم هادي وشي حاجه اللي زوينه كنحتاجوها بزاف وكنخدموا بها. دونك واغلبيه ما عمرو خدم بها. فوالا نقدروا نعاودوا في هذه نشوفوا فونكسيون كوك الا بغينا بحال هكا نسيكسيونيو هاد السيرفاس. عفوا نشوف واحد الحاجه اخرى، مثلا نسيكسيون هاد السيرفاس هادي اللي سيلندريك بحال هكا مع هاد السيرفاس هادي اللي هنا سيلندريك، ونقولوا لا عطينا واحد 2 ملم ونديرو اوف. طيب دونك تعطينا واحد لا فورم بشكل اخر. مشكلة حنا كناخذوا الخبز مي ولاو عافاكم تحيدوا الصوت. دونك غادي نجي شنو باقي لي ما شفتش، شي حاجه باقي لي ما شفتهاش. فونكسيون نيرفير و فونكسيون رينيون. غنسد هادشي بحال هكا وغادي نجي لديماغي كونسيبسيون ميكانيك بار ديزاين وغادي نجي لهنا. دونك عندي واحد القضيه اخرى اللي كنخدموا بها بزاف. مثلا غنجي نكريي واحد البوان، فين نكرييها؟ هنا في الاكس مثلا نعطيها واحد شنو نعطيها؟ نعطيها 20 مثلا، نعطيها كشا ما خاطر والو 40 بحال هكا تجيني نخليها اوك. غادي نجي لديماغي كونسيبسيون ميكانيك فورم عفوا ونجي جينيراتيف شيت ديزاين. شنو غادي ندير؟ غادي ناخذ واحد الهيليس اللي غادي نقول ليه بوان دو ديبار، ها هو كيحدد لك راه كاتي ما كيمشيش بعيد. بوان دو ديبار خاصك ديجا تكون كري بوان اللي هي هذه، ما كنكريوهاش عبثا ولا شي حاجه بحال هكا. والاكس اكس سيليكسيوني راه تو سامبلومون بغيت هادشي يطلع ليا فوق، غادي نجي هنا وغادي نشوف اش من اكس عندي كاين هنا. اكس زاد ماشي ما غاديش نبقى نقمر سويفون اكس ولا سويفون هاد، غادي نجي ديريكت هنا سويفون زاد. علاش؟ ها هو ما باين زاد طالع فوق. فوالا هنا غنقول ليه الهوتور مثلا واحد، عطيني واحد 100. نصغر هادشي باش يبان لي شنو واقع. نقول ليه كاع عطيني 300 ماشي مشكل. وغادي نقول ليه عطيني البا مثلا اللي هو شحال نعطيه 7. غنعطيه مثلا نزيدو هو 15. فوالا نقدر نزيد كاع 20 ماشي مشكل. اوكي شنو غادي نجي ندير دابا؟ مثلا غناخد هاد البلون هذا اللي هنا وغادي نكريي فيه واحد ليسكيس اخر. هاد ليسكيس فهمتي غنقدر نعطيه عباره على ريكتونغل مثلا، ولا نقدر نعطيه على شكل ساقل، ماشي نعطيه على شكل ساقل يعني نمشيو على شكل خاص واحد. يعني غنشدو هاد البوان مع هاد البوان تو سامبلومون نديرو لها كوانسيدونس. غنصغرها على الحجم اللي بغيت انا. نتوما ديك الساعه في الامتحان ما كتمشيو على قبل على قد داكشي اللي عندكم. وغادي ندير سورتي ديسكيس. شنو غادي ندير؟ غنمشي دابا رجع لديماغي كونسيبسيون ميكانيك بار ديزاين. ديما فاش غنبغي نكري هيليس غنحتاج سيرفاسيك، لاتول ديال سيرفاسيك غنحتاجو. وغادي نجي غناخد هنا شنو
غناخد نيرفير، فونكسيون ديال نيرفير اللي كطلب لي تو سامبلومون. راه كاسيا ما تمشيش بعيد، بروفيل هو هذا، كورب جيدي هو هذا. فوالا الا درت ابيرسي كيبان لي كوم كوا باش كريي ليا واحد بروسور. مثلا نعطيك هكا بروسور. فوالا نرجعو بحال هكا باش يبقى يبان داكشي. دونك شنو اخر خاصنا نشوف؟ مثلا الا جيت واحد القضيه اخرى، الا جيت كرييت واحد لي سكيت في هاد السيرفاس هادي اللي هنا، عرفتني؟ دونك نجي مثلا سيركل نجي نكرياه هنا بحال هكا على هاد المنوال. هاد السيركل شنو غنقول ليها؟ كوني ليا كونسونطريسيتي مع الاخرى. فوالا. وشنو اخر؟ غادي نجي ونطبق فونكسيون، بغيت نطبق فونكسيون غينير. شنو هي فونكسيون غينير؟ ها هي. هنا واحد القضيه اخرى، بزاف منكم كاين اللي كيمشي كيرسم عاوتاني كورب اخر. ما رسمش كورب، كورب ما عندي من ندير به. واخا ادمي غادي نجي كيطلب لي بروفيل، ها هو هذا. كيطلب لي كورب كيدي ما عنديش. تو سيمبلومون استعمل كورب كيدي ديال اللي استعملت المره الاولى. غنجي تو سيمبلومون كاشي، غادي نلقاه ها هو بحال هكا. وغادي نجي بحال هكا وغادي ندير ابيرسي. لاحظوا معايا وندير اوك. تو سامبلومون كيخويا منو لا ماتيير، منو كامل. هذه هي فونكسيون ديال غينيا. راه الا جيت شفت من هنا ها هو حتى ليكستريميتي الاخرى لقاو خوات من لا ماتيير. فوالا لاحظوا معايا. الا جيت مثلا خديت غير من هذا البلون هذا، ناخذ فيه اسكيز وناخذ واحد الريكتونغل بحال هكا مثلا، وندير سورتي ديسكيز وندير واحد البوش. علاش ندير البوش؟ بغيت نحيد لا ماتيير من هنا باش نشوف واش باش تفهموا فونكسيون غينير شنو هي. بحال هكا نجيب بحال هكا نجيب هذا وندير اوف. غنلقى شنو؟ ها هي لا ماتيير ما كايناش حتى الوسط. فونكسيون غينير حيداتها ليا كامل. ها لاحظوا معايا. فوالا هذا ما كاين. دونك شفنا فونكسيون غينير هادي. فوالا. دونك بقات لي واحد فونكسيون اخرى اللي هي حتى هي مهمه صراحه، فونكسيون غورج. نقدر هذا نسيبريميه، نقدر نرجع بحال هكا. فوالا نسد هادشي وناخد كونسيبسيون ميكانيك بار ديزاين. المهم اللي فهم شي حاجه يسولني. غنجي ناخد اسكيز مثلا نكري واحد لا بييس، نكري غير واحد الريكتونغل سونطري بحال هكا. وغادي ندير سورتي ديسكيز، غادي نعطيه واحد ليكسبلوزيون بحال هكا. غادي ندير اوكي وغادي نجي ما بياش انا هذا. ندير نشوف حاجه اخرى اللي هي فونكسيون غورج. غادي نجي نكري في السيرفاس ونكري فيها اسكيز. واحده معايا شنو غادي ندير؟ علاش عطاتني بحال هكا؟ المهم علاش ما عجباتنيش بحال هكا؟ بغينا شي سيرفاس بحال هكا ناخد لينا اسكيز هنا. صافي دابا مزيان. لا بحال ما مزيان. دونك نخرج سورتي دي سكيز، غندير بحال هكا. مثلا الا خديت هنايا باش يعطيه لي بلان. المهم غنكمل ماشي مشكل. غنكري واحد لي سكيز هنا اللي هو على هاد الشكل مثلا. فوالا نعطي مثلا واحد الساقل بحال هكا. مثلا الا جيت درت ليه هكا نعطي عاوتاني، نعطي غير فورم من عندي وصافي. باش داير دابا اللايف ما عندي ادنى فكره انني شنو كنقول لك. داكشي اللي عندي غنبارطاجي معاك. دونك بحال هكا غنجمع بين لين، غنجمع بين هاد البوان هادي وهاد البوان هذا. غنقول ليه مع هذا شنو كوانسيدونس. ماشي ما كاينش يكون واحد الحاجه اخرى. هو باش نعرف لي سكيل ديالي واش مفتوح، واش كيغيي دي بروبليم فاش نخرج من هنايا ولا لا. تو سامبلومون غادي نجي هنايا اوتي اناليز دي سكيل، خاصني نلقاه فيرمي.
الا ما لقيتوش فيرمي باش تعرفوا هانتوما شوف في حاله الا ما لقيتوش فيرمي كيفاش تلقاه؟ تلقاو اوفر، غير هو باش تعرفوا البلاصه اللي مفتوحه. هانتوما شوف مثلا نجيبو حتى هنا، لاحظوا معايا غندخل دابا اوتي اناليز ديسكي، كيكتب لي اوفر، لاحظوا فاش نكليكي عليه، قبال من كليكي عليه بلا ما كليكي عليه ما والو، اناليز ديسكيس. هنايا غادي تجي تكبر الديسان ديالك كيبان لكم كوا عطيك واحد البوان هنا وواحد البوان هنا، راه غادي تبان لك صافي كتخرج فيرمي، تشد هاد البوان مع هاد البوان شنو ودير لهم كوانسيدونس صافي وساليتي معاهم. سي سام غادي تجي بحال هكا سورتي ديسكيس، غادي نقول ليه دابا عطيني فونكسيون كورج، غادي يقول لي فين هو البروفيل، نقول ليه هو هذا، غايقول لي فين هو الاكس اللي غادي تدور عليه، نقول ليه هو هذا. مثلا لاحظوا معايا دابا الا درت ابير شنو دار ليه؟ حيد لي واحد لا فورم، لا فورم اللي دارها على شكل غوطاسي، يعني خدا سيكسيون على شكل فيد كوب من الوسط وعمل عليها غوطاسي، يعني ريفوليسيون. غير هو عوض نديرو ريفوليسيون باش نديرو واحد الفوليم، كنديرو ريفوليسيون باش نحيدو واحد الفوليم. دونك هي العكس ديال ريفوليسيون، ريفوليسيون كيدير لنا فوليم غوش، كنحيدو بها فوليم على شكل اللي هو ريفول. دونك ولكن نقدر حاجه اخرى، هنا مثلا 360 الا عطيت مثلا غير 90، لاحظوا معايا ابيرسي شنو داز، شنو داز. دونك غنعطي موان 90 ابيرسي، لاحظوا معايا شنو دار، حيد ليا غير واحد البارتيه، حيد ليا غير ربع. علاش؟ حيت تو سامبلومون 360 هي دوره كامله، غندير اوكي. دونك 360 هي دوره كامله، 360 هي ديفيزيتا سيغ 4 هي 90، يعني غيحيد ليا غير 90 دوغري هي اللي درت الدار. دونك هذه احيانا كتكون هي السوليسيون الوحيده في دي بياس. شنو اخر خاصني نشوف؟ واحد القضيه خاصني نيت نشوفها دابا، مثلا خديت التصفيق باس هذه ناخذ فيها اسكي، لاحظوا معايا الا خديت واحد الكونتور مثلا دير هكا هكا، اييه يدير الوجه، ناخذو هكا مثلا وناخذو هكا بحال اسكيز صافي. عفوا دونك نكملو. واش داش؟ دونك بارتي سي اللي كتواصل لها. دونك غادي نجي ندير سورتي ديسكيس، شنو غادي ندير؟ غناخذ ريفوليسيون. هنا ريفوليسيون راه كتقول لي البروفيل ديالي مفتوح، دونك راه سي سامبل، غنجي سيليكسيوني هو نيش، غنقول ليه الاكس على اش بغيتي يدور، غنقول ليه ها هو هاد الاكس اللي كاين هنا، غنقول ليه اي بي سي دو بروفيل. الا درت اب بيرسي دابا لاحظوا معايا شنو كيعطيني، مي هنا خاصني نعطي شنو 360 دوغري، يعني باش يدير ليا دوره كامله. ديما راه كنلعب غير على شحال من دوره ابيرسي بلا ما نسد ليسكيس ديالي ما والو. حاجه اخرى هذا ما بغيتش نكمل نديرو كامل، عفوا دونك نجي لهنا، هنا بغيت نعطيه مثلا غير واحد الدوغري ديال 45 وندير ليها بحال هكا ابيرسي، كيعطيني واحد الطريف داكشي اللي بغيت بغيت نعطي 90 دوغري راه كيعطيها ليا. فوالا دونك كانوا هادو هما لي فونكسيون اغلبيه اللي كنخدموا بهم سيركاديان. ما كاينش شي فونكسيون اخرى نخدم بها في الامتحان،
كاينه اوبيراسيون اخرى نقدر نشوفها معاكم، اوبيراسيون بوليان. دونك مثلا غنجي نكريي بحال هكا كيس غنكريي فيه واحد لا فورم، مثلا غنكريي واحد لا فورم ديالها هكا، غندير سورتي ديسكيس وغنقول ليه عطيني واحد ليكستروزي بحال هكا. دونك هاك على هاد الشكل. اوكي، شنو غادي نجي ندير؟ مثلا غادي ندير انسيرسيون وناخذ واحد الكور. اوكي، وغادي من هاد الكور هذا بحال غادي نديسيني مثلا بحال هكا وندير في اسكيز. شنو غادي ندير؟ غناخذ مثلا واحد السيركل ولا ناخذ